تضخم اللحمية هو حالة شائعة لدى الأطفال الصغار. يحدث عندما تصبح الأنسجة اللحمية في الأنف كبيرة بشكل غير طبيعي. هذا التضخم يمكن أن يسبب صعوبة في التنفس. قد يلاحظ الآباء أن الطفل يعاني من شخير أثناء النوم. يمكن أن يؤدي أيضاً إلى التهاب الأذن المتكرر لدى بعض الأطفال. الأعراض قد تشمل انسداد الأنف وسيلان الأنف المزمن. في بعض الحالات قد يؤثر على جودة النوم وصحة الطفل العامة. إذا كانت الأعراض شديدة، فعلاج تضخم اللحمية قد يكون ضرورياً. الطبيب قد يقترح استشارة أخصائي الأنف والأذن والحنجرة. في بعض الحالات قد تتطلب العلاج إزالة اللحمية جراحياً. الجراحة عادة تكون بسيطة وتعطي نتائج جيدة. العملية تساعد على تحسين التنفس والنوم عند الطفل. من المهم متابعة الأعراض والتأكد من حاجة الطفل للعلاج. الأهل يلعبون دوراً مهماً في ملاحظة الأعراض. الاستشارة الطبية تساهم في تجنب مضاعفات لاحقة وتعزيز صحة الطفل. دائماً من الأفضل اتباع توجيهات الأطباء للحفاظ على صحة الأطفال.